اليوم غادي نعطيك بالدلائل ان الكره المغربية واللعب اللي كيلعب المنتخب المغربي ديالنا فيه قرايه، فيه ال maths، فيه الحساب، وكاين واحد الجنود الخفاء اللي من اللور عندهم واحد ال matériel اللي ساوي زبالة ديال الفلوس كيعبر الشاده والفاده. ملي كتشوف المنتخب ديال الصغار اقل من 23 سنة داو كاس افريقيا، كتشوف منتخب الصغار اقل من 17 عام وصلوا لنصف نهائي كاس افريقيا، وملي كتشوف المنتخب النسوي ديالنا وصل نهائي كاس افريقيا، وملي كتشوف المنتخب ديال الفوتسال ديالنا داير خبله في العالم، راه هادشي كامل ماشي زهر وهادشي ماشي كولاسه، هادشي راه علم وقليل اللي عارفه وقليل اللي كيهضر عليه. اليوم غادي نكشف لكم عليه، حيت الكره في هذا العصر ما بقاتش غير لعب، ولات علم. خاص يكون عندك الضبط، خاص يكون عندك عولمه ودير l'analyse، الذكاء الاصطناعي، وداك الشيء راه داخل حتى في كره. الا قلت لكم شكون هو اهم شخص في المنتخب الوطني، كاين اللي غايقول لي الكابتن وليد الركراكي، كاين اللي غادي يقول لي فوزي القجع، كاين اللي غايقول لي حكيمي اللي اختار يلعب مع المغرب وخلى اسبانيا الى اخره، ولكن انا متاكد حتى شي واحد ما غادي يقول لي موسى الحبشي. شكون هو هذا اصلا؟ ما عمرنا سمعنا بهذه السميه. Finaliste Coupe du Monde، وكاينين الناس شي مرات كيقولوا oui، درتو ال miracle، درتو ال miracle باش مشيتي demi-finale. انا كنقول non، ما درناش ال miracle حنا، هذاك الشيء c'est travail، هذاك الشيء c'est une stratégie de des années. Miracle, c'est tu gagnes un match Coupe du Monde contre une équipe و après كتخسر deux trois matchs، هذيك c'est un miracle. فبلا هاد السيد اخوتي خواتاتي ما كان غيكون والو في قطر، ما كناش غادي نديرو داك الانجاز التاريخي واللي حنا كاملين تعجبنا منه، الا هو اللي قال لهم كانت باينة ليا، حيت هو عنده ارقام، عنده data، عنده علم. منين كنهضروا على الخطة اللي كيحط وليد الركراكي، ملي كنهضروا على اللعابه اللي كيستدعي وليد الركراكي، كنهضروا على خاص تكون عنده دراية بزاف ديال المعلومات، وخاص تكون عنده دراية تامة بالفريق الخصم اللي غادي يواجه، حتى بالفريق ديالو الاخر. من الاخر خاص يكون عارف الكبيرة والصغيرة على الخصم، ويكون عارف كاع les détails، الفرقة اللي غادي يلعبوا معاها، امتى كيعياو، امتى كيجريو، فين كيجريو، شكون اللي عندهم كيجري بسرعه، شكون اللي ثقيل، شكون اللي كيعيا دغيا، شكون اللي كيضرب بالراس، شكون remplacement اللي يقدر يبدل. وهاد المعلومات باش تكون عندك خاصك على الاقل تشوف 20 ولا 30 ماتش ديال الخصوم ديالك. كنهضروا على 90 دقيقه، ضربها في 30، وماشي غير تفرج فيهم وصافي، خاصك تحلل لهم بال détail وتشوف من الحارس ديالهم للمدرب مرورا بالبدلاء ديالهم، شنو نقاط القوه، شنو نقاط الضعف ديالهم. بحال هذا كان كيحاول المدرب هو يتكلف بهاد ال mission، غير هو مرة كيجيبها وبزاف ديال المرات كيزقلها، حيت هو ماشي ماكينه، ماشي الاختصاص ديالو، شحال قدو اصلا ما يتفرج. وداك الشيء علاش في هاد الكره الحديثة بما يسمى محلل الاداء هو اللي كيدير هاد الخدمة المهمه، كيحلل. كيف ما شفتوا معايا 11 لعاب اللي كانوا في Coupe du Monde ما جاوش Coupe d'Afrique، ماشي غير جا وليد ركراكي وما استدعاهمش، عنده rapport، عنده ارقام، كيهضرش بالعاطفه وداير احصائيات اللي مديطايي فيهم كلشي. والشخص اللي كيدير هاد الخدمة جد مهم، واللي هو اللي خدام مع الكابتن وليد الركراكي هو موسى الحبشي. هذا هو ministre ديال تحليل الاداء، عنده double nationalité، مغربي وبلجيكي. وعلى ذكر بلجيكا، كانوا داروا اكبر اداء في التاريخ ديالهم Coupe du Monde اللي تلعب في روسيا 2018، فاش وصلوا ال demi-finale وخداو المركز الثالث. عرفتوا شكون اللي كان مع المدرب ديال بلجيكا كيدير هاد الخدمه؟ موسى الحبشي. كان مع الشياطين الحمر وفرح معاهم فاش رجعوا لبلجيكا وداروا واحد الاداء تاريخي. وجات Coupe du Monde اخرى اللي تلعبات في قطر 2022 ودار نفس الانجاز مع المنتخب المغربي، وصلوا حتى لل demi-finale ديال Coupe du Monde، وقالوا باللي هو السبب باش ربحنا بلجيكا فاش طاحوا معنا في ال groupe. جات الجامعة المغربية وعطات ال salaire اهم من اللي كيعطي بلجيكا باش يجي يخدم معنا، وسينا معنا contrat يبقى معنا حتى 2025. ومن الاخر هو العينين والعقل المدبر ديال وليد الركراكي في الخفاء. Le meilleur, le meilleur, le frère, il est là. Le grand patron. Top. Merci Walid. Merci. كيشوف شي حوايج اللي حتى شي واحد ما كيشوفها. من الحوايج اللي شجعوه يخلي بلجيكا ويجي المغرب، هو اولا مغربي، وثانيا لقى ال matériel اللي عندنا في الاكاديمية ديال محمد السادس لكرة القدم متطور ومستثمرين الزبابل ديال الفلوس. المنتخب ديالنا في Coupe du Monde قطر 2022 حنا كنشوفوا انجاز وكنقولوا كان معنا الزهر، وموسى الحبشي كيقول هادشي ما صدموش نهائيا وما فاجئوش نهائيا، وكان عارف اننا غنوصل لل demi-finale وهادشي كامل ماشي زهر، حيت كما قلت لكم كيشوف شي حوايج اللي حنا ما كنشوفوهاش. دابا هاد النابغة وهاد ميسي ديال التحليل الاداء كيستافدوا منه مدربين اخرين، مدربين ديال الفرق الصغار ديالنا، ديال المنتخب النسوي، المنتخب ديال الفوتسال، كيعطي des formations اللي كيجمعهم وكيفورميهم على العلم اللي هو كيعرفو، واخا يمشي مور. 2025 غيخلي موراه داكشي للمدربين ديالنا. وهادشي كامل اللي كنحققوا في الكره راه ماشي كولاسه، ماشي كنمشيو نشريو الاتحاد الافريقي، لا، هادشي كامل قرايه، هادشي كامل دراسه، وهادشي كامل رؤية ملكيه.